السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 25 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنقوم بتنفيذ أول شاشة في البرنامج الذي تحدثنا عنه سابقا، وهي شاشة الإدخال. سنقوم بوضع الأدوات عليها وضبطها وتنسيقها والتعامل مع بعض الخصائص، فهيا بنا. في الملف اللي عملنا به سابقا كنا استخدمنا ورقة العمل FRM كنموذج إدخال، بحيث أن نقوم بإدخال البيانات هنا، وبالضغط على مجموعة من الأزرار سيتم إدخال البيانات في هذا الجدول في CRR. سوف نتعامل مع نفس الملف، ولكن على أساس أن نقوم بإنشاء نموذج للمستخدم لإدخال البيانات بدلا من استخدام ورقة العمل. لقد أضفت بعض الأعمدة، والآن أنا أريد أن أصمم شاشة لإدخال هذه البيانات لمجموعة من الوثائق التي تصل إلى المستخدم. فالمستخدم المفروض أن يدخل رقم الوثيقة وعنوان الوثيقة ونوع الوثيقة والتاريخ إصدار الوثيقة، ثم أي بلد لهذه الوثيقة، ثم الفرع الذي سيتم توزيع الوثيقة عليه، ممكن أن يكون أكثر من فرع، رقم الأفرع، ثم حالة هذه الوثيقة إذا كانت approved أو cancelled أو rejected، ثم قيمة الفات التي سيتم دفعها على هذه الوثيقة لإرسالها، ثم هل هي تم الانتهاء منها والتوقيع عليها أم لا. لنرى ما المطلوب منا. ابتداء لابد أن أصمم شاشة للإدخال هذه البيانات. يمكن أن أصمم أكثر من شاشة، والآن سوف نعمل على شاشة واحدة، هي شاشة إدخال البيانات. الشاشة تصور أن تكون بهذا الشكل، أن يكون فيها مجموعة من الإطارات، إطار 2 3. هذا الإطار فيه المعلومات الرئيسية، رقم الوثيقة وعنوانها ونوع الوثيقة سيتم اختياره من لستة كومبو بوكس، وتاريخ الوثيقة. ثم إطار آخر على حالة الوثيقة، يمكن أن أختار أحد الاختيارات منها، إما أن هي cancelled أو rejected أو approved. وشيك بوكس إذا كانت signed سأقوم بالتعليم عليه، إذا لم تكن signed لن أقوم بالتعليم عليه. ثم VAT، قيمة الفات هنا، وسأستخدم هذه الأزرار snip بحيث أن أنا أزيد أو أنقص من هذه القيمة. وعندي إطار آخر فيه مجموعة من الأرقام الخاصة بالبرانشز الأفرع، وعندي مجموعة من الأزرار add new إضافة وثيقة جديدة، edit للتعديل في وثيقة، delete لمسح هذه الوثيقة، cancel للخروج من الشاشة وإعادتها لتفريغها، exit للخروج من البرنامج نهائيا. هذا حتى الآن. بالطبع سنضيف ونطور في البرنامج، وسنضيف بعض الأزرار مستقبلا، وسنقوم بإنشاء شاشات أخرى. فالمطلوب منا إنشاء شاشة رئيسية ووضع خلفية لها، تصميم الأدوات كما بالشكل الملحق، وفي الجدول هذا موضح لكل أداة من الأدوات ماذا سيكون الاسم البرمجي لها، وماذا سيكون الاسم الذي سيظهر أمام المستخدم. فأدوات الليبلز، أدوات التكست بوكس، الأوبشن بوتونز، الفريمز، وهكذا. سوف نلتزم بهذا الجدول. لنبدأ بالتصميم. في شاشة الفيجوال بيزك أبليكيشن كما فعلنا سابقا رايت كليك ثم انسيرت، ولكن بدلا من إضافة موديول سأضيف يوزر فورم نموذج مستخدم. سيظهر نموذج المستخدم بهذا الشكل. سوف أقوم بتكبيره بالكيفية التي أراها، وأبدأ في تصميم الأدوات. بالضغط على زر التول بوكس سوف يظهر أمامي شاشة التول بوكس، وسأقوم باختيار الأدوات كيفما أريد أن أصمم. عندي 3 إطارات، سوف أضغط على الإطار ثم إطار
2 3. إذا قمت بعمل الإطارات. الآن أريد كم ليبل؟ 1 2 3 4 5 5. سوف أقوم بضغط على الليبل دبل كليك أو كليك مرة واحدة، ثم هذا أول ليبل، كليك اخترت الليبل، كنترول سي، كنترول في، كنترول في، 1 2 3، كنترول في 4، كنترول في 5. أريد 1 2 3 4 أدوات نص، 4 أدوات نص. هذه أول أداة، كنترول سي، كنترول في الثانية، كنترول في هذه الثالثة، كنترول في هذه الرابعة. الآن سأضعهم عشوائيا ثم سنرى كيف ننسق الجميع. في الأوبشن بوتوم أريد 3 أوبشن بوتوم. 1 كليك مع الضغط والسحب نسخ ولصق، مع الضغط والسحب نسخ ولصق. ثم هنا أريد ليست بوكس قائمة، وضعت ليست بوكس في هذا الإطار. مجموعة من الأزرار، 1 2، مع الضغط على كنترول في المفاتيح والسحب أقوم بالنسخ واللصق. 1 2 3 4 وخامس هنا. تشيك بوكس 1 سأضعه هنا. سبين بوتوم 1 سأضعه هنا. هكذا أنا قمت الآن بإضافة جميع الأدوات التي أريد أن أتعامل معها. ما زال الكومبو بوكس ناقص، الكومبو بوكس هنا. سوف أقوم بتغيير المسميات. كيف أقوم بتغيير المسمى؟ أقف على الأداة، وليكن هذه الأداة أنا أريد أن تكون ref number، ref.number، reference number، وستكون اسمها البرمجي L أي label ref، label subject، label type، label issue، label vat، وهكذا. آتي على شاشة الخصائص، في خانة النيم سوف أضع الاسم البرمجي الريف، وفي خانة الكابشن سوف أضع ما سيظهر أمام المستخدم ref.number. بالنسبة للتكست الذي أمامها ref، إذا سأقف على النيم و ref، ولا يوجد كابشن له، ولا يوجد كابشن للتكست بوكس. كذلك في الأوبشن بوتومز OBC كانسل وكانسل، OBC وكانسل، وهكذا سوف أكمل الباقي حتى لا نضيع الوقت. لكن الآن أريد أن أضبط التنسيق. فلو لاحظنا أن هذا الفريم به 1 2 3 4، أريدهم جميعا أن يكونوا في مستوى واحد. أضغط على الأول، كنترول، الثاني، الثالث، الرابع، ثم من فورمات، أمر فورمات align، أستطيع أن أجعلهم جميعا مضبوطين ناحية اليمين، وأصبحوا جميعا بنفس المستوى. سوف أغير الفونت لهم جميعا بالذهاب إلى فونت و تايمز نيو رومان بولد ومثلا 12. أوكي، مقبول. كذلك سوف أظلل على الأربع وفونت تايمز نيو رومان بولد هنا 14، وسأذهب إلى الفور كلر لتغيير اللون. الفور كلر لتغيير اللون، والفونت
لتغيير نوع الخط. add new وهكذا. لو لاحظنا أن الباك جراوند الخاصة بالليبل والباك جراوند الخاصة بالنموذج هي نفس اللون، فإذا افترضنا أني قمت بالضغط على النموذج ثم جئت هنا إلى الباك كلر وقمت بتغيير الباك كلر لهذا اللون، ونفس الشيء قمت بتغييره لهذا اللون. لاحظ أن الليبل لونه يحتاج إلى تغيير. عندنا الباك ستايل له اختيارين، أن يكون شفافا أو أن يكون غير شفاف. فإذا اخترت الليبلز كنترول مع الضغط على كنترول اخترت الليبلز واخترت في الباك ستايل ترانسبورت أصبحت شفافة ولا داعي لتغيير لون الأرضية. إذا يفضل اختيار العناصر جميعها واختيار الباك ستايل لشفاف. وهنا نلاحظ أن في الشكل أن ساين التشيك بوكس ناحية اليمين وليس اليسار. لكي أقوم بتغييره لناحية اليمين فله خاصية الألاينمنت. الألاينمنت يأخذ رايت أو ليفت. إذا جعلته ليفت أصبح ناحية اليسار كما هو في التصميم. سأقوم بإكمال تغيير المسميات ونعود مرة أخرى للتعامل مع البرنامج. ما قمت به حتى الآن هو تغيير النيم والكابشن للأدوات الموجودة على النموذج بما يطابق المطلوب في الجدول. هذه العناصر غير منضبطة، فممكن أن أحدد عليها هكذا، ثم من فورمات align ونضبط الحد الأيسر أن تكون جميعها منضبطة مع الحد الأيسر، أصبحت كلها مع بعضها في نفس الحدود. كذلك أريد أن تكون المسافات البينية بينها متساوية منضبطة، فمن تنسيق horizontal أو vertical. الآن هم vertical في وضع الvertical فأختار vertical. الvertical spacing المسافات الرأسية أجعلها equal أي متساوية ما بين كل واحدة والأخرى. وإذا أحببت أن أزيد أو أن أنقص أو أن ألغيها تماما. فالآن سوف أختار make equal فأصبحت متساوية. أضبط الكلمات هذه كلها مع بعضها منضبطة. الإطار في حدود معقولة. سوف أرفعه قليلا. سوف أرفع هذا قليلا. وسأجعل الزر الأول هنا والزر الأخير هنا. ثم أختار جميع هذه الأزرار. فورمات أيضا vertical spacing متساوي منضبطة. نتأكد أن جميع هذه على نفس الحدود. align يمين منضبطة. هذا أريد تغيير اللون للون الأزرق for color. سأختار اللون الأزرق. هذا بعيد جدا أضيقه قليلا. إذا أستطيع أن أضبط بالنظر. هذا ليس في المستوى. إذا أقوم باختيار الثلاث عناصر وكذلك من تنسيق align للأسفل وكذلك تنسيق horizontal spacing المسافة الأفقية جعلها متساوية. سوف أخذ هذا قليلا ناحية اليمين وهذا قليلا ناحية اليسار ثم أختار الثلاث. فورمات horizontal spacing الآن أصبحت مظبوط. هذا سوف أسحب النهاية قليلا حتى يصبح منضبطا وهذا النص
مظبوط. هذه التكست بوكس سوف أقوم باختيارها، وكذلك الكومبو بوكس، وأجعل الفونت سوف أختار الفابيتيك ليكون أبجديا F. الفونت سوف أختار الفونت نيو تايمز ويكون بولد ويكون حجمه 11 مثلا. أوكي، وسأجعل كل القيم باللون الأخضر الغامق. إذا أي شيء سيكتب بداخلها سيكون لونه أخضر غامق. سوف أقوم بتشغيل الشاشة، هكذا سوف تظهر أمامي. إذا كتبت أي شيء مقبول. الكتابة أريدها في المنتصف، سوف أختار النصوص مرة أخرى وأذهب إلى تكست ألاين، خاصية تكست ألاين. خاصية تكست ألاين هو ضبط النص داخل الأداة. لها 3 أشكال، من اليسار في الوسط إلى اليمين. سأجعلها سنتر في الوسط. الأولى لم أختار. سنتر في الوسط. تشغيل الشاشة، نجد أن المؤشر في المنتصف. إذا كتبت أي شيء ستكون في منتصف الأداة. مرة أخرى بالنسبة لمسميات الإطارات سوف أقوم بالفونت بجعله كبيرا 14. لا، كبير جدا. سوف نجعله 11 وبولد. بالتأكيد ممكن أن أختار نفس الأداتين وأغير لهما مرة واحدة. الفونت بولد 12 ولنجعل لونه أيضا هذا اللون. فور كولر. من الممكن وضع صورة في الخلفية. على سبيل المثال وقفت على النموذج وأذهب إلى حرف البي Picture، سنجد none أي لا يوجد صورة. بالضغط على هذا الزر أستطيع اختيار الصور، صورة من الصور التي أريدها، وليكن مثلا هذه الصورة. ستكون الصورة في الخلفية. إذا من Picture استطعت أن أضع خلفية للنموذج الخاص بي. Picture Size Mode. Picture Size Mode خاصية لحالة الصورة الموضوعة في الخلفية، ولها 3 أشكال: أن تكون كما هي بنفس الحجم، أن تكون Stretch، أن تكون زوم مكبرة. عندما نتحدث عن الصور، عن أداة الصور، إن شاء الله سنتحدث بتفصيل أكثر عن هذا، ولكن الآن أنا أستطيع أن أضع أي خلفية لأداة من الأدوات. كذلك في هذا الإطار أيضا من Picture أستطيع أن أختار مثلا هذه الصورة. ستصبح الصورة ابتداء بهذا الشكل، ومن السايز مود سوف أختار Stretch فتضبط حجمها على الإطار، وهكذا. بهذا نكون قد وصلنا لنهاية حلقة اليوم، والتي فيها قمنا بإنشاء شاشة رئيسية لإدخال البيانات، وقمنا بوضع الأدوات عليها وضبط أماكنها وتغيير المسميات الخاصة بها. إن شاء الله في الحلقة القادمة سوف نقوم بتطوير البرنامج خطوة بخطوة مع أخذ معلومات عن أدوات جديدة وعن أوامر جديدة. أراكم على بركة الله.